نوريكم l'équipe comme toujours. Stepway 2015، l'équipe هذا فيه problème تاع catalyseur و la sonde يشعلو في الطابلو. عاود la sonde خونا بمليون هكذايا، قالوا نفس المشكل، مشى ما تعاود ولا نفس المشكل، toujours يخرج la sonde catalyseur. هضرناها شحال خطره بلي la sonde و catalyseur بهاد الطوموبيلات ما كان تشري la sonde ترمي في دراهم. رواح خويا نديرو la suppression électronique mécanique تبرا une fois pour toutes. دوكا نديمونتي la sonde باش ندخل catalyseur. شوفوا معايا الكارثة اللي لقيتها، la sonde طردقت خاوتي، ها كلاطات la sonde، tellement catalyseur دايب و bouché وسخانه بزاف. شوفوا كاش ولات كلاطات، بالك راني مسوبريمي كاش 100 ولا 200 طوموبيل هكذا، jamais شفت la sonde صرالها هكذايا كيما هذيك اليوم. شوفوا معايا وري لهم مليح la sonde كلاطات خاوتي طردقت. هادي بمليون يا اليوم باش تمشي 15 يوم تكلاطي essentiel. بسم الله، وهذا ما كاش كاع نصهم، ما كاش catalyseur داير بالداخل مقسوم على زوج. هذا خاوتي يهبط كاع يفرح essentiel. وهذا البوسطان كونجي رايا، مرحبا بكم، السلام عليكم.